فوق بقالهم ربع ساعه. شغاله؟ اللجان الخاصه فوق شغاله. اللجان الخاصه شغاله؟ ايوه اهو شغالين. ده ساعات وسحبوا مننا الورق واحنا لسه كانوا بيحلوا. خدوا منكم الورق بسبب ايه؟ البنات كانوا لسه بيحلوا. سايبين الناس لسه معاهم الورق ومطلعيننا احنا مش عارفه، وكانوا موقفيننا علشان ما يقولوش ان احنا طلعنا بدري. يعني هم كانوا موقفيننا ورا البوابه ومشغلين الناس تحل فوق. لجان خاصه يعني ولا ايه؟ ما اعرفش حتى الثانويه العامه كده. ايه اللي بيحل لجان عامله ايه يا استاذ؟ الاختيارات 4 درجات. ايه ده؟ عنده 3 صعب كان ايه؟